أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن عين كل حاسد ومن كل نفس. أعوذ وأعيذك بكلمات الله التامات التي لا يجاوزن بار ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما يخرج من الأرض، ومن شر ما ينزل فيها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارق يطرق بخير يا رحمن. بسم الله أرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن عين كل حاسد ومن كل نفس. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. هذا ديكم، لا تشيل ديكم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله عليه الصلاة والسلام. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. خلي الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله عليه الصلاة والسلام. أشهد أن محمدا رسول الله عليه الصلاة والسلام. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. وقالوا جلده لما شهدتم علينا قالوا اتقنا الله لا تتقلوش. امسك اللسان، أنت جني وشيطانا. امسك لسانك، أنت جني وشيطانا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله عليه الصلاة والسلام. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه،
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. امسك اللسان يا كلبي، امسك اللسان. انت جنيه ام شيطانه؟ ارفع الصوت. جنيه ولا شيطانه؟ ارفع الصوت. شو اسمه؟ جنيه ولا شيطانه؟ ارفع الصوت. شو اسمك؟ ما اسمك؟ ما اسمك؟ عبد الله؟ انت جني فعلا مش جنيه. انت جني ولا جنيه؟ جنيه اسمك عبد الله؟ شو اسمك؟ شو اسمك؟ احرقك الان باذن الله. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وقال لجوده ان اشرتم علينا قال اتقنا الله اذا اتقنا. امسك اللسان. انت جني ولا شيطانه؟ شو اسمك؟ شو اسمك؟ ما اسمك؟ الله لا اله. وقال كيف امسك لي؟ امسك لي عشان اوصل. ايوه لا اترك ايده بدي اشتري. امسك بالسؤال. هون هون هون. ايدك لين ايدك لين. ايوه ابعد. لا اقعد هون. قول كان فوق فوق. ايوه خلي ايدك من هون بس مشان ما تتحركش. بدي احط السماعه. الله لا اله الا هو الحي القيوم. ايدك سيجعلك تخرج كالكلب باذن الله. الان سيجعلك تبوح. ما رايك؟ تريد النبيح؟ لا يتحرك. شو رايك؟ الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ستخرج؟ لماذا تخرج؟ لا تخرج. ابقى فيه. ابقى فيه. ما اسمك الصحيح؟ اعطيني اسمك الصحيح بسرعه. اسمك الصحيح بسرعه. ما انتش عبد الله. شو اسمك الصحيح بسرعه؟ خلصني. شو؟ مالك؟ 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 شو اسمك؟ بسرعه اعطيني اسمك الصحيح. ها؟ الخداع؟ عندي اخر شيء. قول بسم الله بسرعه بسرعه. بسرعه كمان كمان. قول بسم الله بصوت عالي. ايوه خلاص. لا خلاص. قول بسم الله الرحمن الرحيم. ارفع الصوت. خلاص انا ما فيش تحرك. قول بسم الله الرحمن الرحيم. استمر. ارفع ارفع. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. تمام جسمك؟ تشعر بشيء هسه؟ شو كنت تشعر؟ غطيتها لما خلصت يبطل. بطل. طيب قد صار الحالة هاي عندك؟ جدة العشاء البلد بقول أنا عدتني أمي قبل 5 سنوات. وقال بس قبل 5 سنوات ودتك امك على شيخ؟ ليش ودتك؟ عدته أمه. عادته امه. كيف عادته؟ كان فيها جن يعني؟ وكانوا قايل انه امه فيها. الشيخ قايل. طيب كنت دائما احلم يعني هي دار عمي دارهم احنا كنت اشوف فيها. كانت تطرح يعني المرض. طيب الان هو من الولد من كان يصاب بالاول مش هيك؟ قبل شهرين ونص كان في اصابه. بعد ما جبته وقف شهرين ونص. وقف. الاول امبارح شاف جنيه ورد انصاب. تمام. والان هو جسمه سليم باذن الله. ممكن تكون مشكله في نفس البيت بتكرر فبدك تتابع التحصينات